حنا رانا في la terrasse خوتي تاع ال centre commercial. ما شاء الله عليكم، منظر منا كي داير، ça fait plaisir. اضافه لمدينة وهران والزوار مدينة وهران.